try this yourself. It's extremely dangerous. السلام عليكم مزيان ديالنا، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا الكوريجي ديال واحد ليكزامان ناسيونال هو ديال السيسيون نورمال او لا سيسيون اوردينير ديال 2011 بالنسبه ليكزيرسيس ديال لي سويتش. يعني وصلنا ليكزيرسيس 2 على شحال 3 بوان. الوغ عندنا لي دوني عندنا هما هذاك. عندنا حنا عارفين لي دوني ملي تكون عندنا لي سويت انديبوندون تكون عندنا البارتي الاولى فيها يو ان بلس 1 والبارتي الثانيه تكون عندنا في ان. حنا في البارتي الاولى اول حاجه خصنا نشوفوا واش عطينا الفورم 1 او بيان الفورم 2. اون غومارك بانه عطينا الفورم 2. علاش؟ لانه عندك فراكسيون واحد من ار. ديجا انا شرحت شنو هو الفورم 1 وشنو هو الفورم 2. ملي عندك الفراكسيون فراكسيون واحد تنعرف بانني خدام في الفورم اش 2، لان قلنا عندنا دو فورم تكون عندنا فيه الطرفين، والفورم الثاني تكون عندك فيه فراكسيون. عندنا لونسومبل اللي عاطينا هو ان. الوغ لا بروميير تيرم اللي يكون عاطينا اوتوماتيكمون هو 0. On passe la première question. بالنسبة للexercice قالك démontrer par référence que quel que soit n appartient à n, l'ensemble n, un supérieur à 0, 0,7. Alors دابا تنسمع référence. ممكن يقول لك référence، ممكن يقول لك ان ان supérieur ولا inférieur واحد من النمبر. تعرف اوتوماتيكمون عندك الريفيرونس. الوغ حنا تنعرفوا بان الريفيرونس سيمر من شحال؟ من 3 بارتي. الريفيرونس شحال فيهم بارتي؟ 3 بارتي 1 بارتي 2. البارتي الاولى ديال الانيسياليزاسيون، البارتي الثانيه ديال الهيريديتي، والبارتي الثالثه ديال الكونكليزيون. يعني 3 زيتاب بالنسبه للريفيرونس. اون باس لا كيسيون ديالنا تنتعاملوا مع اكزامان. يعني نرجع لي السطر نقول لي 1 نقول لي اون ديمونتر كو اش par نقول لي سي عندنا با ريفيرونس. حنا خاصنا شي حاجه با ريكورونس كو اش que quel que soit n appartient à n ان un فاسبيرو 0. ندير لي نسطر ليه هادشي ونبدا لي زيتاب ديالي. ليطاب الاولى اش نقول لي في ليطاب الاولى بوغ ان ايغال شنو بروميير تيرم عندنا هو 0. قلنا تنجي نكتبها لي كما هي ما نبدل فيها والو. يو 0 ايغال 1. تنجي نشوفو واش 1 سبيرو 0 اللي قالوا لي في الريفيرونس راه باين سبيرو 0. اش نقول؟ ممكن اننا نديرو ديك اللعيبه اونتر بارونتيز ونديرو فغي ونرجعو السطر نقول لي الو la proposition est vraie pour h pour n égale à 0. Ça c'est la première partie. On passe à la deuxième partie. بالنسبه للبارتي تنقولوا on suppose supposer بان داكشي اللي عطاونا راه صحيح. on suppose que لا اول حاجه خصني نكتب اين هي. هي فين هي؟ الوغ اول حاجه خصني نكتب هي اش كيلكو سوا واللي ما سوا ان ابارتيان شي ان ابارتيان لونسومبل ان. تنقولوا on suppose que اش que ان un راه فعلا supérieur à 0 et on montre que un plus 1 fait supérieur à 0. 1 plus 1 تبقى صغيره، هي شي صغيره لتحت. الوغ 1 plus 1 تبان لكم صغيره. الوغ دابا ملي تكون عاطيك 0 تكون عاطيك سبيرو 0 ولا انفيرو 0 في القضيه ساهله. مالها شباب؟ صافي راه ما تكونش عندك بزاف. اول حاجه ملي انا تنطلق من داكشي لي سوبوزي. شنو هو داكشي لي سوبوزي؟ غنقول لي on a d'après les suppositions داكشي supposition اش درنا d'après supposition اش عندنا ان ان سبيرو ا 0. دابا الهدف ديالي انا لاش خاصني نوصل ل ان زائد بلس 1. ها هي ان بلس 1 يعني خاصني نوصل لهذا. ان راه عارفين بان سبيرو 0 هذاك الشيء دابخي داكشي لي سوبوزي. دابا خاصنا نبين بان هذه راه حتى هي
حتى هي بوزيتيف، راه باينه تكون بوزيتيف تما غادي بالامبليك. عندك هنا يو ان اش لاصق حداها ويت تولي عندك هي يو ان سوبيريور، ضربت ملتيبليتي هنا في ويت راه هنا ملتيبلي في ويت غتولي عندك 0 في ويت راه هي 0. امبليك بانه شنو هو دابا ويت يو ان اش لاصق حداها 5، يعني ندير هنا بلس 5 وهنا بلس 5 تولي عندك 5 بلس بلس يو ان سوبيريور، هنا تولي عندك 0 بلس 5 اللي هي 5 ومال 5 فهو سوبيريور 0. الوغ الدينوميناتور فهو سوبيريور سكوتي موان 0، بالنسبه للنيميراتور حتى هو سوبيريور سكوتي موان 0. الوغ الفوق النيميراتور بوزيتيف ها هو والدينوميناتور ها هو تا هو بوزيتيف، يعني بوزيتيف على بوزيتيف اش عندك بوزيتيف، يعني ان امبليك نجي ندير هنا امبليك بان يو ان سور 5 بلس يو ان مالا سوبيريور 0. وهاد ليكسبرسيون واش هو راه هو يو ان بلس 1 امبليك بان يو ان بلس 1 مالا سوبيريور 0. وحنا داكشي اللي بغينا نمونطريو وحنا مونطريناه. لا ديرنيير بارتي او بيان ديرنيير ايطاب، ديرنيير ايطاب باش نقولو دابخي دو دابخي principe de référence اش قال لك d'après principe de référence اش عندنا un supérieur à 0 quel que soit n appartient صافي سالينا وصلتي لهنا 0.5 اي صافي سالينا، يعني هذيك 3 زيتاب تتساليهم نبينا عليه السلام. يعني هذا ما كان بالنسبه لا بروميير كيسيون نمسح السبوره وندوزو لا دوزيام كيسيون. ولكن قبل فبما انني حاط لكم امتحانات في الانستغرام حاطهم لكم علاش الانستغرام انا ممكن اولا ممكن تمشيو ولكن ايضا على الفيسبوك. الفيسبوك تبقى تقلب عليه بزاف، الانستغرام تمشي ليه مباشره عندك ديك اللعيبه تمشي تدخل ليها تلقى تما غادي تورك تبان لك هذيك الناس اللي باغي تسكريني او بيان ممكن انك تسكريني وتخرج على شكل تصويره وتخليه حداك. صحيح الامر بسيط جدا. كما قلت لكم صح السبوره واش عليكم. On passe la deuxième partie بالنسبه لهاد ليكزرسيس. لا دوزيام بارتي تنعرفوا بانهم تعطونا في ان. الوغ عطانا في ان ايغالي 1 sur ان بلس 2. تنعرفوا ملي تعطينا لا دوزيام بارتي لي كيسيون ديالها تيقول لك الاريثميتيك ولا الجيومتريك، تيقول لك في ان اون فونكسيون دو ان، تيقول لك ديتيرميني يو ان، تيقول لك كالكولي لا ليميت، ممكن يقول لك لا سوم. صحيح شباب حنا ولينا عارفين لي كيسيون اللي ممكن يتحطوا في لي سويت، يعني فقط انت ما تيهمكش انت بالنسبه لي سويت اش يهمكم شباب تعلموا كيفاش تجاوبوا على لي كيسيون. اما من تحط لك مثلا يحط لك هادي ولا يحط لك اي وحده كاينه انا نعرف نتعامل معاها. الوغ انا ضربت الامور ديالو واش عندي مناش نخاف نيفر اند نيفر اند نيفر. اون باس لا كيسيون ديالنا قال لك مونطري كو في ان اي جيومتريك دو ريزون 5. الوغ ملي تعطيك الريزون تدير معاك بويت مزيان، تدير معاك مزيان حتى بلس لانفيني. ملي تعطيك الريزون يسهل عليك شويه. لا كيسيون الاول هي مونطري كو. لا دوزيام كيسيون اللي عندنا في ميم كيسيون هي بوي écrire في ان اون فونكسيون دو ان. هاي écrire هنا عاطينا 1.5 بوان، يعني هذا عاطينا عليه 1 وهذا عاطينا عليه 0.5 حيت عندنا دو كيسيون. الوغ بما عندنا دو كيسيون هرجع السطر نقول لهم ومضى ماشي دير ليها شطاب ولا دير لي نجمه ولا دير لي دويره، دير اللي درت لك خاطرك. هنا نقول لي اون مونطر كو اش كو في ان مالا جيومتريك. حنا عارفين دابا بقاو هذاك الديسك اللي خرجي كنا جالسين كيفاش انا نمونطريو بان جيومتريك. ترجع السطر واش نكالكولي في ان بلس 1 خاصها تخرج ليا في الريزلتا واحد النومبر مضروب في ان. في ان هي هذه اللي عندك هنا الغيزون ديال هذاك النومبر عارفين الرجوع ولا عاطينك هو 5. في ان بلس 1 كنديرها نكالكوليها ساهله. عندك في ان شوف اللقطه اول حاجه تقول لي اون في ان ايكالي شناهي نديرو لهم هذيك اللعيبه سوا n appartient à l'ensemble n. On a اش Vn égale شناهي هي 1 sur un plus 2. صحيح هي 1 sur un plus 2. انا باغي بلس 1 تما غادي بالامبلي غتولي نكتبها كما هي. ما بدل فيها والو.
انا باغي في ان بلس ان، غندير هنا بلس ان، هنا بلس ان. هنا نسيت واحد اللقطه هنا، ها هي غندير هنا. رجع لي السطر نقول لي اون كالكولي في ان بلس ان. صافي وتما غادي امبليك بانه شنو هو في ان بلس ان ايكال هي ان. راه عندك اسيرنا يو ان بلس ان، عندنا هي يو ان سور 5 بلس وي يو ان بلس 2 امبليك. دابا باش ندير ليها لانفيرس، تنعرفو الى عندك 1 سور ا بي ايكاليا بي سور ا شقايبه. اللي كان في الدينوميناتور تولي في النيميراتور، اللي كان في النيميراتور تولي في الدينوميناتور. فالامر بسيط جدا الشباب. الوغ شقايبه شحال تولي عندك؟ تولي عندك في ان بلس 1 ايكال هي 5 بلس وي يو ان سور اس سور يو ان بلس 2. دابا كيفاش انني ممكن نوصل للنتيجه ديالي؟ فهنا كاين بزاف ديال الميثود اللي ممكن يستعملهم مع التلاعب. كاين اللي ممكن هنا يفرق الدينوميناتور، صحيح؟ غتولي عندك 5 سور يو ان بلس 8 يو ان سور يو ان، هي سامبليفي يو ان مع يو ان تبقى لك هي 8 بلس 2 تبقى لك هي 10، يعني تبقى لك هي 5 سور يو ان بلس 10. ابخي فاكتوريزي ب 5. كاين اللي ممكن انه يوحد الدينوميناتور، يعني بزاف د الطرق كل واحد سبحان الله فين يرجع. حنا غنديرو الطريقه نوحدو الدينوميناتور نوحد يو ان، يعني بحال نملتيبلي هنا في يو ان ونديفيزي في يو ان. غتولي عندك هي شحال؟ غتولي عندك هي في ان بلس 1 ايكال غتبقى عندك هنا هي 5 بلس وي يو ان، عندك هنا بلس 2 يو ان لانني شدرت راه بحال ملتيبلي. هذا من الافضل ما ديروهاش، باغي ديرها سير ديرها في الوسخ باش انك ما تبانش بانك مبتدئ. انا باش نشرح لك كلشي. الدينوميناتور موحد يولي عندك هو يو ان امبليك، تولي عندك في ان بلس 1 ايكال غتبقى عندك هنا 5 و يو ان بلس 2 يو ان تعطيك هي دي يو ان سير يو ان امبليك. غتولي عندك في ان بلس 1 ايكال. هنا غتلاحظوا واحد الملاحظه اون غومارك، عندنا هنا كاين واحد العامل مشترك ما بين 5 و 10. شنو العامل المشترك ما بين 5 و 10؟ راه باين هو شنو هو 5. غتولي عندك 5 فاكتور اش فاكتور 1 بلس 2 يو ان سور اس سور يو ان. هنا راه بحال تخرج 5 لانه عندك الفوا تنعرفوا الى عندك هذا بحال الله تتبقى فيه. ها انتما هذا راه بحال قلنا ا فوا بي سور سي. ممكن اننا نفرقها على 3 شوز، يا اما ا فوا بي على سي، يا اما ا على سي فوا بي، يا اما ا على سي فوا ا بي. تختار اللي بغيتي. انا افضل ليا نعزل دائما هذاك النومبر نعزلو بوحدو صافي. من بان ليا 5 نمت ليا هو الغازون صافي تهنيت باش نرتاح ارتاح. دابا من بعد اش يبقى ليا الا انني نطيح في في ان. في ان تبان ليا 1 سور يو ان بلس 2 يو ان، يعني انا شوف المقام مفرق. يعني انا اش ندير هنا؟ غنفرق المقام. اش تولي عندك؟ تولي عندك هي 1 يو ان بلس 2 يو ان سور يو ان. غنمشي لك هذا مع هذا اش يبقى لك؟ يبقى لك هو في ان بلس 1 ايكال هي 5 هي 1 سور يو ان بلس 2. وهذا واش هو في ان. هاد ليكسبرسيون واش هو في ان. تولي عندك هي في ان بلس 1 ايكال هي 5 فوا في ان. دونك الاخر تقول لي دو في ان مالها اي جيومتريك هي دو ريزون كي ايكال شنو؟ ايكال 5 صحيح تمام. دابا لقينا راه الطريقه اللي قلت المره الاولى راه ساهله، غير نوريكم الطريقه الرقم الاولى. هاي فرقها باش كلشي يتعلم. هي 5 يو ان بلس وي يو ان سور يو ان بلس 2. مشات لك يو ان مع يو ان شحال تبقى لك؟ تبقى لك 10 صافي تبقى لك هي 10. ابخي تعمل بسا كتولي عندك هي 5 فاكتور هي تبقى لك هي 1 سور يو ان بلس 2 صافي تولي عندك هذه في ان. هذه ساهله. هذا باش انني نوريكم نحاول انني نوريكم بزاف ديال الطرق ونحاول انني نحل لكم مشكل ديال الحساب، لان هنا كاين الحساب وبزاف العتلات هذا مشكل. اما هذه نفرق المقام طن كاين هنا بلا ما نملتيبلي انا ونديفيزي. يعني هاي واحد الميثود وحده اخرى كل واحد يخدم باش مرتاح. اي حاجه تحيتي فيها تعطيك لي بوان خدم بها. من بعد نشوف لا كيسيون دي ميثود غندير لهم écriture Vn en fonction de n.
حنا عندنا جيومتريك. الوغ شنو هي الجيومتريك في ان اون فونكسيون دو ان؟ هي في ان ايكال لا في بي فوا كيو على بويسونس ان موان بي. هذه هي في ان اون فونكسيون دو ان بالنسبه للجيومتريك. بالنسبه لبي هو لا بروميير تيرم، ممكن يكون في 0 او بيان في 1. بالنسبه لكيو هو الريزون راه ديجا عندنا. بالنسبه للار كونستونت راه ديجا قايله انها في قبل. اش غنقول لهم؟ غنقول لهم الشباب، غنقول لهم اول حاجه on a Vn مالا géométrique de raison q égale شنو؟ q égale à 5 et première terme et première terme égale et la première terme يكون هو في 0 او بيان في 1. الوغ بما خدام على لونسومبل ان يكون هو في 0. عندك شي واحد راه دائما شنقول فرقوا لي ما بين في 0 وما بين اي 0. في 0 منين نجيبها؟ نجيبها من في ان، نعوض ان نعوضها ب 0. الوغ غتولي عندك هي 1 سور اي 0 بلس 2. راه ديجا عندك اي 0 ها هي، عندك كتولي عندك هي 1 بلس 1 بلس 2 ايكال 1 سور 1 هي 1 بلس 2 ايكال 3. الوغ Vn égale Vp fois h fois q à la puissance n moins p. équivaut implique بأن Vn égale شنو هي Vp؟ تكون عندك السيدنا هي Vp la première terme هو 0 fois h الغيزون عندنا هو 5 à la puissance n moins 0 implique بأن Vn égale V0 عندنا هو 3 fois h fois 5 à la puissance n. صافي لقيتها. دو هي Vn en fonction de n. قاعدة سهلة مالا. دو اش Vn égale هي 3 fois 5 à la puissance n. toujours encadré résultat final. هذا ما كاين بالنسبة لهاد لا كيسيون دو ا. نسيت ما قلت لكم واحد الحاجة اللي هي مهمة، أن هاد لا كيسيون هذا عليه 1 بوان. وهاد لا كيسيون عليه 0.5 باش تعرفوا لي نوت تاع كل كيسيون. صافي يا شباب، هذا ما كاين بالنسبه لهذا. كما قلت لكم فمسح السبوره ورجعوا. On passe à la dernière question. بالنسبه لا dernière question عطاونا هو 2 بي، عندنا فيه دو كيسيون. قال لك مونطري كو كيل كو سوا بتي ان ابارتير لونسومبل ان ان un égale 1 sur 3 fois 5 à la puissance n moins 2. Puis calculer la limite ديال ج un. نبداو بلا première question اللي عليه 0.5 و calculer la limite على 0.5 و 7. الوغ غنقول لهم كيف العاده حنا هذا اش نقول لهم؟ نقول لهم on montre que quel que soit n appartient à l'ensemble n, un un égale 1 sur 3 fois 5 à la puissance n moins 2. كيف العادة نسطرو ساهلة. إلا بغيتي تجبد ليا ليكسبرسيون ديال او ان، إلا بغيتي تجبد ليا ليكسبرسيون ديال او ان غنجبدو مناش من في ان. راه ديما تنقول لكم بغيتي او ان جبدها من في ان، بغيتي او ان جبدها من في ان، بغيتي او ان جبدها من في ان، بغيتي او ان مين هتجبدها جبدها ليا من في ان. نعاود بغيتي او ان مين تجبدها من في ان. يعني اول حاجه ترجع ليا 6 وتقول لي اون وتحط ليا مادموزيل في ان. في ان ايكاليه 1 سور او ان بلس 2. حنا دابا اش باغيين شباب؟ باغي او ان. ها هو او ان هذا اللي فيه او ان. قبل منه واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. الو خليتي تي مريح بلاصتو. اش ندير؟ هنشد هاد 2 ونطوع بابها للطرف الاخر. اش تولي عندك؟ تولي ايكيفو ان في ان عندك هنا بلس 2 هاد الحاله تولي موان 2 ايكاليه 1 سور او ان. من بعد ندير هذيك الخاصيه ديال الجداء الوسطين في جداء الطرفين مشهور هذه تعلمنا مني كنا كتاكي. تيقول لك الا عندك ا ايكال بي سور سي ايكيفو بان سي ايكال بي سور ا. ساهله تتخرج بن عطيه تدخل ليا بوصوفه. ساهله خرج 7 دخل 8. ساهله. يعني اش ندير انا نخرج اليو ان وندخل يو ان موان 2. ساهله بحال لعب تيكي تاكا. ايكيفو ان يو ان ايكاليه 1 سور اش
sur Vn moins 2. مزيان، ها هو بان لي التعبير، ولكن انا اش خاصني؟ سمعوا لي طفينا الضوء. هنا اش خاصنا دابا هنا شباب؟ هنا حنا باغيين بان 3 فوا 5، ولكن عندك هنا في ان، وراه ديجا حنا شباب حنا في لا كيسيون اللي درنا هذا كتبنا في ان اون فونكسيون دو ان، لقينا هي شناهي؟ لقينا هي 3 فوا 5. كترجع لي ستار اي اون d'après اش la question de A. La question de A Vn égale شناهي؟ égale هي 3 فوا 5 à la puissance n دو أنا لقيتها دو UN égale هي 1 sur 3 fois 5 à la puissance n moins 2. وما نساوش اليوم quel que soit n appartient à l'ensemble n. On passe la dernière question de l'équation calculer la limite du n. La limite ما قالش ليا لاش طونفير. حنا عارفين بان لي سويت toujours la limite n tend vers plus l'infini. يقولها لي اولا ما يقولهاش لي I don't fucking care واش يقولها لي ولا ما يقولهاش لي. toujours العقل عليها toujours n tend vers plus l'infini بالنسبه لي سويت. الوغ ارجع لي ستار كيف العاده حنا هذا ما كاين غير الفهامه. اش نقول لي on calculait la limite de h de un نسطر ليه والعيب. ولكن اول حاجه شباب قبل ما نكون كالكول لا ليميت ديال ان خاصني نكون كاتب خاصني نكون ضروري ندير ليكريتور ديال ان اون فونكسيون دو ان. هاهي ان اون فونكسيون دو ان 100%. حتى الا ما عطيتش هاد لا كيسيون قبل، ولكن نتوما خاصكم ديروه هو الاول باش انكم تكالكوليو لا ليميت. يعني اول حاجه قلنا اش قلنا اولا يكون عاطيك قبل بحال واصل هنا ويكون عاطيك ان لا ليميت ديال في ان شحال تساوي. قلنا اش لا ليميت ديال يو ان ونقول لي ان ان طون فيغا بلس لانفيني باش نبين بانني فاهم. ان طون فيغا بلس لانفيني ديال 1 sur 3 fois 5 à la puissance n moins 2. اش قلنا بالنسبه جيومتريك؟ تمشيو نهتمو بالغيزون ديالها. هذاك الغيزون ممكن يكون اونتر راه شكيلو قبل بقاو فيا عاوتاني. هنا كي عنده 3 لعيبات، يا اما يكون اونتر موان 1 et 1 ولا كي سوبيريور à 1 ولا كي ايغال à 1. إلا كان اونتر موان 1 et 1 تنقولو بان لا ليميت ديال كيو على بوسونس n ايغال 0. هنا تنقولو بان لا ليميت ديال كيو على بوسونس n ايغال بلس لانفيني. ها قلتها لا ليميت ديال كيو هنا ايغال 1 صافي. هذا هو شنو هو الغيزون. الغيزون ممكن يكون entre moins 1 et 1. إلا كان entre moins 1 et 1 فالغيزون على puissance n égale à 0. إلا كان supérieur à 1 égale شنو؟ égale à plus l'infini. وإلا كان égale à 1 فهو égale à 1. إلا كان inférieur à moins 1 هذه ما يمكنش. كاينة تنقولوا أن لونسومبل فيد يعني ما تكونش تكون ليميت. ألوغ وما يمكنش تقرا في البكالوريا وما يعطيك، يعني ضروري يعطيك واحدة من هاد لي كا. ها هو الغيزون عندنا هو 5 واش entre moins 1 et 1؟ non. supérieur 1 oui. إلا كان supérieur 1 فلا ليميت ديالو إيغال شنو؟ إيغال بلس لانفيني. ألوغ هذا إيغال بلس لانفيني. بلس لانفيني فوا 3 هي بلس لانفيني. بلس لانفيني موان 2 هي بلس لانفيني. فالنومبر على بلس لانفيني. النومبر تنعرفو بأن النومبر على لانفيني إيغال شنو؟ إيغال 0. صافي. يعني شحال يولي عندك مباشرة 1 سور بلس لانفيني يعطيك هو 0. ولكن ضروري جوستيفيكاسيون. من أين لك هذا؟ تقول لي لا ليميت تقول لي كار 5 سوبيريور 1 امبليك بان لا ليميت ديال 5 على بويسونس n ايغال شنو؟ لوغسكو ان طون فوغا بلس لانفيني ايغال شنو؟ ايغال بلس لانفيني. امبليك بان 3 فوا 5 على ايغال بلس لانفيني. ايغال بلس لانفيني تقول لي افيك تبغى تصرا تقول لي افيك 1 ابارتيان ار صافي. يعني تعرف بان نومبر سور لانفيني صافي تكتب لي ليكريتور وراه صافي تتسالي مع المصحح ما يكرهش يصفق عليك. تولي مؤمن هذيك الساعه تبدا يقولها سبحان الله الله اكبر تولي مؤمن بكثر ما انك مقاد لي داكشي زوين. اما الا كان خطك زوين ناري مازال ما خطر خايب شويه صافي باش نكونوا واضحين شويه. حتى شويه راك تبغي نكون طبيب ما صدقاتش ليا فشويه اما تكون عندك بحال القديم عندك تعرف تقاد داك كتبتك زوينه عرفتي كي تيولي يبان ديك الورقه تولي تبان في اليوم ما تبقاش ديروها شي اونكادغون وتحطوها في الدار عندكم صافي. حنا سالينا صافي دو بالصحه والراحه دو
لا ليميت ديال يو ان ايكال شنو؟ ايكال زيرو. الله يبارك عليكم الزيرو. عندنا بالنسبه لهذا عندو 0.5 هذا كان بالنسبه ناسيونال ديالنا 3 بوين تري فاسيل. يعني الا تحت لكم لي سويت بوحدو ما تضيعوش نهائيا، ما تضيعوش. الامر ديالو بسيط جدا، ربع ساعه ماكسيموم 20 دقيقه تجاوب عليه. مخير 3 النقاط ديالك في الكوفيسيون 7، والا كنتي ليكونومي راه الكوفيسيون 4 راه شي حاجه راه ساهله صحيح. هذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو. كان معكم كيف العاده خوف نوش مسفيان. نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.